اهلا بيكم فيديو جديد. النهارده هاخدكم معايا في يوم من حياتي في الجامعه. انا اسمي محمد، انا صيدلي وبدرس ماجستير في المانيا. النهارده صحيت على الساعه 6:30 الصبح، كنت عايز انزل بدري عشان ورايا حاجات كتير اخلصها في الجامعه. عملت كوبايه قهوه اخدها معايا ونزلت. الطريق للجامعه بياخد حوالي 40 دقيقه من البيت، بس انا افتكرت ان انا مش معايا اكل اتغدى بيه الظهر. قررت اعدي على السوبر ماركت اجيب حاجه اكلها قبل ما اروح، علشان حوالين الجامعه مفيش سوبر ماركت الواحد ممكن يجيب منه حاجه. بعدها غالبا بقضي الوقت بتاع المواصلات ان انا بقعد اسمع كتاب على سبوتيفاي، كتاب صوتي على سبوتيفاي. اليومين دول بسمع كتاب اسمه دليل مهندس البرمجيات، وبقعد اتفرج على شكل الشوارع والناس وهي رايحه الاشغال الصبح. انا داخل على المكتب. اللي ما يعرفش، فالماجستير في المانيا بيبقى 4 فصول دراسيه، يعني 4 ترمات. اول 3 بيبقوا بس انت بتدرس مواد في الجامعه وبتمتحن وكده، ورابع ترم او رابع فصل دراسي ده بيبقى الرساله، يعني انت بتقعد تشتغل على مشروع بحثي سواء في شركه او في مجموعه بحثيه في الجامعه. وبعد 6 شهور، يعني على الاقل 6 شهور بتشتغل فيهم في المشروع ده، بتكتب الرساله بتاعتك وبتسلمها وبتاخد الدرجه العلميه. وهو ده اللي انا بعمله دلوقتي. يعني انا دلوقتي في اخر فصل دراسي في الماجستير بتاعي هنا في المانيا، وشغال على المشروع بتاعي في مجموعه بحثيه بنشتغل في ابحاث سرطان. انا بعمل الرساله بتاعتي في معمل بحثي خارجي، يعني مش في نفس الجامعه اللي انا بدرس فيها. دي حاجه شائعه، معظم الطلبه بيحاولوا ان هم يعملوا الرساله بتاعتهم في شركات او في جامعات تانية علشان يحسنوا فرص ان هم يلاقوا شغل بعد الماجستير. انا عملت التدريب قبله برضو في كان تدريب اجباري يعني في الماجستير برضو في مستشفى بحث. لو انت مهتم بحاجه زي كده ممكن تقولي في الكومنتات، هعمل فيديو عن ازاي ان انت تلاقي تدريب في المانيا سواء في شركات او في معامل بحثيه. النهارده اليوم طويل، عشان كده نازل بدري. المفروض ان كان الاسبوع اللي فات المشرف بتاعي اداني شغل المفروض اعمله مع باحثه تانية معانا في المجموعه البحثيه، علشان يعني بتشتغل في حاجات شبه اللي انا بشتغل فيها، وبعد كده ناخد التطبيق ده يعني علشان بعد كده ننشره في ورقه بحثيه. انا طلعت شويه نتائج، فالمفروض ان انا هحاول اتكلم معاها شويه النهارده اشوف ان الكلام ده صح يعني زي ما هم عايزين ولا لا، قبل ما اقابل المشرف بتاعي مره يوم الخميس. احنا عندنا دايما اجتماع اسبوعي بنناقش فيه التطور يعني بتاع الشغل بتاعنا، بس كان نشوف اليوم هيمشي ازاي. غالبا اول ما بوصل بقسم المهام اللي عليا النهارده. انا ببقى عارف بشكل عام ايه الحاجات اللي ورايا في الاسبوع ده، المهام الاساسيه، اعتمادا على اخر اجتماع عملته مع المشرف بتاعي. احنا بنتقابل مره في الاسبوع، بس بشوف ايه اللي ورايا المفروض اخلصه النهارده، وبسجل الكلام ده في سجل شغل عشان اعرف انا خلصت ايه ولسه ايه اللي قدامي. ولو في حاجات كتير المفروض تخلص فلازم اقسم اولوياتي، عشان المشرف بتاعي برضو يعني بيتضايق لما انا مبقاش عارف ايه الحاجات اللي ليها اولويه اكتر. بعدها بستخدم الابلكيشن بتاع فورس ده اللي بيخليني ما امسكش الموبايل واقعد اركز 50 دقيقه، ما اخشش على فيسبوك او يوتيوب او اي حاجه تانية. وبعدها اخد استراحه بسيطه اعتمادا على يعني الطريقه يعني بتاعه التركيز بتاعه البومودورو. المهم قعدت ساعتين تقريبا بكتب كود. بعدها كان عندي اجتماع اونلاين، كنت بشرح لحد معانا في المعمل جزء من الشغل اللي احنا بنشتغل عليه. لحد ما الساعه جت واحده قمت سخنت الاكل اللي انا كنت جايبه معايا وقعدت اتغديت. كان كل الناس اللي معانا في المكتب اوريدي اتغدوا، هم بيروحوا الغداء الساعه 12 بالظبط، وانا ما كنتش يعني وقتها عايز اتغدى بصراحه. قعدت كلت لوحدي كالعاده. بعدها النهارده كان جو حلو فنزلت قعدت في حته خضراء اشم هوا شويه، عشان القعده في المكتب دي على طول بصراحه مش صحيه قوي. رجعت عملت كوبايه قهوه تاني ورجعت اكمل الشغل اللي كنت بعمله. المعهد اللي بعمل فيه رساله الماجستير ده هو معهد كله بايو انفورماتكس، يعني كل الناس اللي بتشتغل فيه هم بيشتغلوا بالكمبيوتر، قاعدين في مكاتب، ما فيش مثلا جزء في معمل فعلا الناس بتخش تحضر فيه حاجات، او هم بيبقى في مكان متسع والناس بتشتغل فيه يعني بيبقوا شغالين مع بعض. هو المكان كله متقسم مكاتب وكل واحد قاعد في الحيز بتاعه او المكتب بتاعه، عشان كده مفيش فرصه قوي للاجتماعيات ان حد يقضي وقت مع حد مثلا غير مثلا في ميعاد الغداء، او ان انت هتروح تبقى انت شغال معاه في نفس المكتب، او يعني معظم الناس تبقى مشغوله طول الوقت. دي الحاجات بصراحه اللي انا كنت مستغرب لها اول ما رحت. مفيش اجتماعات كتير في الشغل، الا يعني الناس طلبه قرروا ان هم يروحوا يعملوا حاجه بعد الشغل، ان هم يروحوا يلعبوا رياضه مثلا او يخرجوا مع بعض. غير كده كل واحد قاعد على الكمبيوتر بتاعه. انا لسه نازل من المكتب الساعة 4:30. يعني اليوم كان كويس بتهيألي، ما يعني عملت معظم الحاجات اللي كنت المفروض اعملها. ما قابلتش الناس اللي كنت المفروض يعني اتكلم معاهم معانا في اللي بيشتغلوا معايا في نفس المشروع، اللي كنت اسالهم على كام حاجه يعني في النتائج، بس مش مهم. كده كده عندي اجتماع بكره مع المشرف بتاعي. المهم ان انا خلصت يعني معظم الحاجات اللي انا كنت عايز اخلصها النهارده. بتهيألي مش طالع في الفيديو، بس في استاد ورانا ورا المكتب في الجامعه، وفي حفله تقريبا النهارده، فهم عمالين يعملوا ساوند تشيك من الصبح، فعمالين يشغلوا حاجات بصوت عالي، فكان اصلا كنتش عارف اركز يعني فوق. فممكن ابقى اروح اكمل كام حاجه اللي انا كنت عايز اكملهم في البيت. بس الماجستير بيبقى يعني الشغل متقسم. الجزء العملي اللي هو انت بتقعد تكتب مثلا كود في حالتي، عشان احنا جزء كبير جدا في برمجه وتحليل بيانات وحاجات زي كده، وده بيبقى يعني لذيذ في معظم الوقت ان انت يعني بتعمل حاجه عملي بايدك. وبعدين بعد ما بتخلص كل ده المفروض انت بتقعد تكتب الرساله. فالكتابه العلميه دي بتاخد وقت، يعني خصوصا لو انت مش متعود عليها، يعني انت ما نشرتش مثلا ابحاث قبل كده. موضوع الكتابه العلميه ده يعني هو بياخد مني وقت طويل في الكتابه. هو يعني نشاط مختلف عن اللي انا بعمله في العادي كل يوم، بس ثاني حاجه لابد منها اي حد بيعمل ماجستير لازم يكتب البحث بتاعه. ده كان يوم النهارده في الجامعه. اتمنى الفيديو يكون عجبك. لو مش مشترك في القناه ممكن تشترك عشان تشوف الفيديوهات الجايه، ولو عندك افكار لفيديوهات جديده ممكن تقول لي برده في الكومنتات، هتبسط جدا. بس واشوفكم فيديو جديد.